اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، نشهد أن لا إله إلا أنت، لك الملك ولك الأمر ولك الحمد ولك الملكوت، ولك ملكوت السماوات والأرض، فالق الحب والنوى، بديع السماوات والأرض، بيدك الأمر كله، من يجير ولا يجار عليه، أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. نسألك أن تعتقنا من النار، اللهم أعتق رقابنا من النار، اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأماتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من منكرات الأقوال والأخلاق والأعمال والأهواء والأدواء، يا سميع الدعاء، يا ذا المن والعطاء، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. اللهم آت نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم اغفر لنا كل ذنب، واحفظنا من كل جنب، وفرج عنا كل كرب. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا هو رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم كل إخواننا في فلسطين، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم آمن روعهم، اللهم آمن روعهم وأصلح أحوالهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم عاف جرحاهم واشف مرضاهم، اللهم فرج عنهم عاجلا غير آجل يا ذا الجلال والإكرام. اللهم عليك باليهود الصهاينة المعتدين المحتلين، اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك، ندرأ بك اللهم في نحورهم، ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعل أمرهم في ضلال، وسعيهم في وبال، وكيدهم في ضلال، يا ذا العزة والعظمة والقوة والجلال، يا قوي يا عزيز.
اللهم كن لإخواننا في بلاد الشام، اللهم ارحم ضعفهم واجبر كسرهم وتول أمرهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنهم مظلومون فانصرهم، مظلومون فانصرهم، مظلومون فانصرهم يا ناصر المستضعفين ويا ولي المؤمنين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح ووفق أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى، وهيئ له البطانة الصالحة. اللهم وفقه ونائبيه وإخوانه وأعوانه إلى ما فيه صلاح البلاد والعباد، يا من له الدنيا والآخرة وإليه المعاد.